رشيد رافع. Hey, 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 hey. Allez, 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 allez. Restez, restez. Ah, ça va, tout va bien. Aïe, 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 aïe. Merci, merci d'ici. Ça va, tout va bien. والله إلا توحشناكم بزاف بزاف. Alors, malheureusement, الحمد لله، تربينا في واحد الفترة، تربينا مزيان، ولينا كنغسلوا يدينا مع ذاك المرض اللي مشى. شحال هادي بنادم راه ما كانش كيغسل يديه كاع، راه كتحط الماكلة كيبدا ياكل، كتقول له غسل يديك، كيقول لك يد فلاح نقيه. واش انت فلاح استاذ؟ فلاح يديك كانت في التربه، انت يديك كانت في الغربة ولا مطيحه شي مكانه ولا شي حاجه. غا قالوا غيسدوا علينا، بنادم بدا كيتخاطف على كل شيء. واحد جارنا خدا 86 دانون كلهم vanille، مالك كتردع؟ Papier hygiénique بدينا ناخذوه في الالوان، واو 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 واو، بدينا نجونغليو به، زعما راه حنا راه كاين داكشي كاين موجود. واحد جارنا خدا ديال الريحه، قلتي شنو زعما بغيتي تغير الطبيعه؟ الطبيعة ما كتغيرش، الطبيعة هي هي. جارنا اخر خايب papier hygiénique في الكحل، مالك استاذ حزن على la chasse؟ ولكن الحمد لله، الناس اللي مزوجين دوزوها مزيان، تكونسونطراو مزيان، الدراري خرجوا مزيان، bien concentrés، بحال غيولدوا لينا الدراري بال bavette ديالهم. كاين اللي ما كثرت ما جلس مع مرته في هاد كورونا، تبلا هو وياه، ولا كيجيب قنينه كيقول اللهم فك ولا في الشميت، كنبغيك واخا كتفقسيني. والدولة خرجت لنا ورقة خروج الى اغراض ملحه، الدراري قراوه مليحه، خارج يزهق حتى كيولي مدبر على المشاكل. وقف عليا بوليسي انا، قال لي فين هي ال bavette ديالك؟ غتعطيني 300 درهم. قلت اسمح لي نعيط المحامي ديالي. عيطت المحامي، لقيتو حتى هو ما ديرش ال bavette ديالو. قلت لها كتخلص الجوج ديالي وديال المحامي. عاد باش عاوتاني هادشي ديال دخلت بالطوموبيله ديالي، la voiture. سمحوا لي كنمشي من موضوع لموضوع، c'est très جاي بحال هكا. Station، دخلت الطوموبيله، السلام عليكم، merci، c'est très gentil. لا دخلت station بحال هكا، قال لي واش دير مازوت؟ قلت لي لا. قلت لي انا خليني نشم الريحة ديالو. قلت لي بشحال plein؟ قال لي الثمن. قلت لي وزيد شي 4000 وديها الطوموبيله هادي انت خذها كاع بزاف. تبليت تبليت، ميرسي. اي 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 اي، اي. الوالدة لقيتها كتقرد البصله وما كتبكيش. قلت لها علاش؟ قالت لي بكيت عند خضار. دابا ولا شي واحد كيسخف، تسمع طيب البصله، يقول لك لا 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 راه غاليه، خليه يموت، خليه يموت، يمشي في حالاته. ماطيشه ما بقاتش كتدخل عندنا للدار، كلشي ولا عندنا صفر. اسمع الكتاب الكتاب بيض من بعد، ميرسي. السكر تسول على الثمن ديالو يطلع ليك automatiquement. الزيت ما كثرت ما غلات ولا دربنا، ولاو كيشريوها خمسة وكيتفرضوا فيها، كيريحوا كيشربوها، تيسكروا، تيقول لك الفريت سكرا يدنا. واحد القضية باش نكونوا واضحين، تركيا مشاو بعيد في هادشي ديال التجميل، لا مشاو بعيد تبارك الله اللهم بارك. ولاو كيديروا هادشي ديال pack اسيدي، عندك فيه الحيا، فيه شي شوية الشعر من هنا، شي نفيخات، شي deux بيفيرونسون، شي فشيشات، كيبقاو لك واحد 3 المليون. الا طاقيتيهم ودرتي لهم اشهار، عندك الحق انت دير تقبات الزين فيما بغيتي. هنا هنا انت اختار. بنادم علاش يصوب فمه في بلادو؟ تيقوا في الكفاءات ديالنا. صوب سنانك في بلادك. واش نتايا صوب Hollywood smile في تركيا، كتنوض عليك الدرس العقل في انزكان، كيولي خاصك car باش تجي لكازا، تاخذ طياره، كتولي ميت في اكادير بالفقصه. شو دابا ال dentiste كتمشي عنده، قبل ما dentiste قاري فهمتي، كيشوف لك المخيخ ديال الضرس عاد باش كيبدا يخدم. صانع اسنان لا، كتجي عنده الصباح كيقول لك ودوز العشية ناخذوا الحبار، تبارك الله غنصوبوا الصالون استاذ. حنايا كاين اللي تبارك الله كتلقى عنده الضرسه ديالو، الجدر ديالها قد الرجل ديال الميده، وكيقول ال dentiste ما تحيدهاش عمرها. باش غيعمرها بالهضره؟ شنو تدير هي اصلا تمايا؟ حيدها، ما كدير والو، مقابله الماكلة داخله ماكله خارجه ماكله، ما تندغ ما والو. عاوتاني على حسب الثمن باش صوبتي فمك، على حسب الهضرة اللي غيخرج فم صوب ب 20 مليون، كتسمع oui c'est confirmé، je compte l'argent في حياة حياة. ايه فم صوب ب 15000، عاد صاني الاسنان كيخرج المشاكل. فاتحة حامله، ابراهيم تهرس من الحوض، حميد يلاه عطى واحد 15 سنه. ودوك الناس اللي دابا بحال مثلا دوك الرجالة الكبار اللي كيكونوا مركب الفم، راه فاش كيحيدوا راه سبحان الله العظيم، واخا هو ما باغيش يدوي، فمو بوحدو تيقول الزبده، فمو باغي يدوي. كاين بعض النساء كتمشي عند كزوز مقتوله. مقتوله وكتقولي باغا les hanches، منين غيجيبهم لك؟ من السدادر؟ منين غيركب لك هاد les hanches؟ يلا دابا منين يجيبهم لك؟ عاد باش كاين عاوتاني واحد السيدة اللي بقات فيا، اللي هي جارتنا مسكينه، مشات دير واحد عملية تجميل في تركيا. بداو لها في واحد الجهة وقالوا لها سيري من بعد بما برات هذيك الجهة ونجي نعاودوا عاوتاني. ايه، للاسف تسدوا الحدود، تسدوا الحدود، بقات عايشه بجهه. فين هي دابا؟ وقت في حقوقي، حقوقي انا بغي رجعوا لي ديالي اخوتي، الله يحفظكم، ما بقيت باغا والو. الدريات غايبه، كتكون جالسة معاك في القهوه، دير هذا التجميل ديال 50 مليون ما صدقش. عرفتي كتكون جالسة ديري ديك، كتعرف واش باغا تمشي للطواليط ولا كاعيه ولا مالنا ولا فيلتر ولا غنتاحروا ولا باغا تبوسك ولا تما لوالديك مالك. وباش كتقهرك كدوي بالتزال زياني دي زان زي غازي او زي زي بليكس زياني. تي شنو هو اللي ديالك؟ ترى كلشي مركباها استاذه. انا كان جاني واحد المرض ما قدرتش نمشي عند الطبيب، ما قلت هذا المرض هذا نخليه لراسي، كيجينا كاملين، اللي هو الفلافل يعني البواسير. ايه خوتي، جاني ذاك المرض، تلاقيت مع واحد السيد، السلام عليكم. السلام، تيرا عندنا ذاك المرض، كيفاش هذه القضية ديال هذا الشيء هذا؟ قال لي غدير لهم الدنجال. قلت ليه الدنجال؟ لا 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 ما تخافش غادي تقطعوا. قلت له والحمد لله منين غيتقطع، شكرا. فعلا فعلا مشيت عند خضار بحال هكا، السلام عليكم. معكم راك عارف خضار ما غاديش direct شنو باغي، خصك تضرب ليه الدورة حتى هو. كي داير عيسى؟ لاباس عليك؟ دير مع الوقت مشمشه الوقت اليوم. تصوب لينا واحد كيلو ديال خيزو الله يحفظك. دنجال خليه هو الاخر، لا ديك الدنجال كمل بها العبارة ديك. خديت الدنجال اخوتي وتميت غادي للدار باش ندير الوصفة والميكا transparent، فهمتي؟ وغادي وانا كنشوف شي واحد يعرف ولا شي حاجة. واحد شوية خضار قال لي وهي اللاطه ديال الحوت، قلت ليه لا الشوا. مشيت ما جابش الله تيسير اخوتي. عاود رجعت عندك السيد دقيت عليه، السلام عليكم. وعليكم السلام. قلت لي ما عرفتينيش؟ قال لي لا. قلت لي راه عطيتيني الوصفة وقلت لي تفكرني، راه جاي نتفكرك يا استاذ. قال لي امضرا. قلت لي كبروا وفوق يا رحمه، حيت مولاد الحرام المشية ديالك كيخسروها، كتولي كتعرف فهمتي، تقلب على الهوى السلطان الهوى السلطان. قلت ارى شنو غندير شنو غندير. تلاقيت مع واحد السيد قال لي دير لهم السيليسيون. قلت لي لا. ايوا شنو غنبداو نتنغموا هنايا حنا استاذ؟ الله يهديك. مشيت عند الطبيب، دخلت عنده، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي شنو عندك؟ قلت لي شنو تديروا نتوما هنايا؟ الكفتة. قلت لي راه حنا مرض ما بغيناش نعاودوها، شوف كيفاش. قال لي واخا تفضل جلس. قلت لي داك الشيء علاش جاي عندك يا استاذ؟ راه جاية لشي شهر ما جلستش، راه كنت قال جلس ما راه نجيش عندك يا استاذ. قال لي صافي خليك واقف. بقيت واقف، مشى هو كيخربش واحد شوية ويتم جاي عندي، تن تم جاي عندي ويقول لي نبداو. قلت لي نبداو استاذ الله يرضي عليك. قال لي هو خلينا نخدمو. قلت لي خدم، حبسك شي واحد خدم. ما رضيتش الاخوان، درت بحال هكا فهمتي. بدا خدام، قال لي كتحس بشي حاجة؟ قلت لي كنحس بالحقره استاذ. واحد شوية جا داك المرض نادر، قال غنعيط للسيدة اللي معايا حسنى. تخيلوا انا هي قرعه الماء داخله حسنى داخله، oui c'est catastrophique naturel c'est لا حسنى. جا داك الشيء جا الشكل داخل داخل. اش دارت حسنى؟ حسنى جبدت واحد القلم الرصاص بدات كتشرح لي la position de la flexion ديال، انا ما فاهم والو، درت بحال هكا انا ما فاهم والو. واحد شوية حسنى قالت لك كتعيط شي ناس في ميريكان يشوفوا مع هذا الشيء، او دوزوا appareil photo بداو كيدويو مع الناس في ميريكان وانا ما فاهم والو، كناخذ تصويرات بحال هكا لا بارطاجيتيهم طاكينا استاذه كندير بحال. واحد شوية قالت لك معايا واحد 30 تلميذ خاصهم يستافدوا من هذه التجربة هذه. الله. واحد شوية وانا نسمع les étudiants entrez، 30 تلميذ غيدخلوا، او نجمع سروالي وانا نقول سمع الله لمن حمده. ميرسي مراكش، merci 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 merci.